الياس المالكي هو اللي مدور اللعبة على دراري، صباح الخير الرجال. هاد اللعيبة خصنا نوضحوها وكاع الله. انا ما team تدير شي قواد، ما كنتبع حتى شي قواد، كنتبع راسي، فهمت؟ وهضر معاه وانا مادي هاد اللعيبة ديال. السلام عليكم الدراري، كي دايرين؟ لاباس؟ كلشي مزيان بخير؟ المهم الدراري، العالم تقلب على بوز، ما فهمنا شنو كاين. المهم الاول نشوفوا هاد الفيديو وندخلوا في الموضوع، نشوفوا شنو واقع البوز وشكون قلب عليه واش طاري في الساحة. يلا. اه سالينا، شوف، انا ما كنكذبش والله. داري كنت طفيت في المشروبات الغازية ديالي. المهم جا الدراري، ما لاحظتوش باللي الياس المالكي فاش حضر معاه بوز فلو تما في هذاك interview، ما لاحظتوش باللي كيجبد اللسان بزاف البوز فلو؟ فهمتيني؟ كل دقيقة يجبد له الملك، كل دقيقة يجبد له الدولة، فهمتيني؟ بوز كان سكران. واش كاينه شي خطة كبيرة باغاني نطفا ولا؟ المهم هادي غير ملاحظة وما عرفتش الدراري. تاني شوف هاديك الدري حسن جيجي، هاديك الدري راه خرج في ستوريات وبدا كيقول. المهم هو شوف، قال لك: نسيت، كنت مشغول مع الخدمة، سيروا تقودوا كاملين مع بوز ديالكم، غا كنطلعوها في وقت الفراغ، اما هادشي خاري عندكم. فهمتي ولا ما فهمتيش؟ المهم هادشي باين بغى يبين بلي هداك الشيء اللي قال بوز راه خاري، راه بوز ما عنده لا هضره لا والو، فهمتيني؟ وجمعكم حتى نتوما les fans ديال بوز، قال لكم سيروا تقودوا كاملين مع بوز ديالكم. الدراري، صباح الخير الرجال. هاد اللعيبة خصنا نوضحوها وكاع الله. انا ما team تدير شي قواد، ما كنتبع حتى شي قواد، كنتبع راسي، فهمت؟ اي واحد تعامل معايا خلصتو، عطيتو فلوس كيما كان نوع، وكن respecter داكشي ديال انه خدمنا. وما يبقاش شي واحد يصيفط لي message لواحد ال team، انت مع ال team فلان ولا اش من team؟ انا ما تبعتها، ما نعرف شنو وقع لها، نتبعنا واحد ما فهمتي ساستو ما نقيهمش غير نعاود خاوي كلشي ترجع لي كيني وهضر معاه وانا مادي. هاد اللعيبة ديال مادي وليت كنشوفها ديما les commentaires مادي كدا. انا مادي، فهمتيني؟ الله اللي خلق عز وجل وقال لك المال والبنون زينة الحياة الدنيا، سبق لك المال، فهمتيني؟ بغيتي تتزوج خاصك المال، بغيتي تشري دار خاصك الفلوس، بغيتي تمشي للحمام خاصك. المهم هادشي كامل بغى يوصل باللي هذاك ال track راه كان شاريه على بوز. قال لك اي واحد تعامل معايا رانا كنخلصو، فهمتيني؟ يقول لك باللي بوز فاش جا باش يلوح ال track عند هاد السيد هذا راه خلصوه، فهمتيني؟ ماشي بوز غير اجي وبغى يلوح تما، حيت جيجي خلص داك ال track. وهو قال لك انا ما team ديال حتى شي قواد وكذا، فهمتيني؟ ما فهمتش ال plan اللي طاري تما، والله ما فهمت شي حاجة. في الاول كان كيقول غيخرج بوز وكذا وكذا، في الاخر يمكن جاتو شي مكالمة من عند بوز ما عجباتوش ولا شي حاجه، فهمتيني؟ ولكن باش تبين عندك جوج وجوه، هادشي راه ما نسمحوش ليك اخويا، حيتاش في الاول كتبان زعما انا راني مع بوز كدا، كتبين باللي بوز فهمتيني شي حاجة وكدا، دابا قلبتي عليه، علاش؟ الله اعلم. بيناتكم، حنا ماشي شغلنا، ولكن شنو نقول لك، ما تفهم والو في هادشي. دابا بوز ما عارفين واش مشدود ولا ما مشدودش، واش قالك حقا راه جات له الاستدعاء، هي مشكل. الفلوس وكار ولا خاصك الهضرة ديال الدراري الصغار، قالبتي على فلان ولا فلان، فهمتي؟ انا الدراري انا ما كنخضع حتى شي سلطة معينة غير الله عز وجل، فهمتيني؟ من صغري وانا بحال هكا، فهمتي؟ ما عمرني كنت تابع شي مخلوق، حتى في كورة وكنت كنلعب في ال défense، كنبغي ندافع على كري، ندافع في حياتي في كلشي. سدينا، ما يبقاش شي واحد يجي يحرق ليا راسي كاع. الحب اللي عنده شي مشكل يطلق صراحو، انما هادشي اللي كيدوزو ما دوزتو انا من 70,000 مرة في ال double. سدينا، ما بقاش نقول لك شنو دوات، داكشي راه داز، راه تسمى passé. سدينا الله يرحم الوالدين. قال لك اللي دوز هو راه فات بزاف. يا بصح يقدر يكون، يقدر يكون اللي دوز هو ما دوزوش بوز، حيت بوز بحال يلا داخل في هذيك العالم ديال الغبرة وكذا، فهمتي؟ لكن هذيك العالم راه خطير، فهمتيني؟ فاش كتدخل فيه الاول، اول مرة كتدخل فيه راه كتولي بحال الشطابة، اقسم بالله العظيم اللي دزتي عليها كتهزها، اما تسمح حتى شي حاجة، كتولي تقول غير اراء، ما كتعرفش هاك باش تعطي، ما كتعطي، كتقول غير اراء وصافي، غير اراء اراء. واحد اللعيبه، هذه نصيحة لكاع les jeunes المغاربه، عمرك تلعب معاهم بطل، فهمتيني؟ وعمرك تبين شي حوايج اللي سواء كانت افكارك ولا ماشي افكارك ولا متبنيه، انه المقارنة بسيطة جدا، المقارنة مع ياسين العمري وناصر الزفزافي، تفهم الفيلم كيفاش مقاد وتفهم الحياة كيفاش غادا. دخلوا سوق جواكم، فهمتيني؟ عيش راه الحياة غا 100 عام، هادشي ما كان. ما تقوليش انبطاح ولا كدا ولا هادي. دابا انا شنو فهمت بهاد story هذا؟ نقول لكم شنو فهمت. فهمت باللي بوز ما جاتوش الاستدعاء من عند مرات مسلم امل سقار، ولا جاتو استدعاء على stream اللي كان دار هو والياس فوق السطح. هذا هو علاش جاتو استدعاء. شنو كان كيقول؟ قال شي حاجة ماشي هي هذيك في stream، وهذيك الاستدعاء على داك الشيء. والياس المالكي عارف كل شيء، الياس المالكي هو اللي مدور اللعبة من الاول. هادشي اللي كنقول لك انا ما يقولها لكش حتى شي واحد، تسمعها غير عندي وصافي، حيت بزاف كيخافوا، بزاف كيلحسوا بنادم، بزاف كدا. انا اللي كنشوف كنقولها، وانا شفت هادشي، وهادشي راه بصح، عقلوا عليه الدراري. الياس المالكي هو اللي مدور اللعبة على بوز. ها هي الدراري ديك الاستدعاء اللي صيفطو البوز، ها هو حاتم باهية اللي طلعها. شوف شنو قالك حاتم باهية، قالك لتصحيح المعلومة، هادي ماشي اول شكاية عند بوز بسبب الراب، شكاية من مجهول، جات من المجهول. ثالثا حتى انا وصلتني وحدة شهر 4، حتى حاتم باهية وصلتو شكاية. 4 أمور مضبوطة واستدعاء عادي روتين عند بوز، تعاودات وتعاودات، ما عمر هادشي كيخرج، حيت ماشي عقلية الضحية، وماشي أي هرقاوي يدخل يعطي معلومات غالطين. والله علم الدراري يمكن بوز عاود ما غتعرف، يمكن كيجيولو شكايات بزاف حيت كيهضر بزاف، هادي والله أعلم، فهمتيني؟ عاود نيشان يمكن بوز كانوا كيجيو شكايات قبال وهو ما كيبينهمش وما كيوريهمش وما كيبغيش يدير فيها ضحية، فهمتيني؟ ايوا المهم بنادم نطلبو الا كاين شي حاجة خطيرة طلبو من الله يصوبها البوز، ايوا ولا شي حاجة هكا عادية راه الدنيا، حنا غير بغينا غير نتمزكو صافي. ديك ال clash ديال الطومبيك خلانا في النص، ديك ال clash كان ناضي، فهمتيني؟ ايوا واش غدير الدراري، هذا هو الراب ومساوزة الراب وواحد حاضي الاخر، صعيب هادشي اقسم بالله الا صعيب. دابا في هاد ال social media خطر اخويا، واحد كياكل في الاخر، فهمتيني؟ غتغفل ياكلك الاخر، خصك تكون خطير، فهمتيني؟ ولكن ما كاين والو، تمشى مع امهم direct، ما كاينش هاولا، ما كتزعزعش، ما كتوجه من عند غير من عند اي واحد، فهمتيني؟ كدير اللي قال لك راسك، بحالي انا دابا كندير اللي قال لي راسي، فيديو ديالي ندير فيه اللي بغيت انا، نبقى نلحس بنادم باش زعما نطلع القناة ولا نلحس هذاك باش نطلع. سير اخويا سير، من لحسنا لو كان كنلحسو لو كان رانا دابا في الميريكان اخويا، فهمتيني؟ شحال هادي لو كان لحسنا نصارى ودرنا لاباس، جي دابا لحسو مغربي لي زكو عامر سميتو. يا سلكو الدراري، والقسم بالله العظيم العالم هذا مقاود، خص بنادم يتمشى مع امهم، فهمتيني؟ خص. ما تلهاش كاع مع امهم كاع، غير تلها تجي فيك الدقه. وكيجيو عندي عاود شي دراري كيقولوا لي علاش ما كتصاوبش ال contenu مزيان، يعني نبقى éditer مزيان الفيديو فاش نلوحو باش نبان مزيان ونصوب هادشي باش يبقى يبان واعر، فهمتي؟ اش كتقول اخويا؟ اش كتقول؟ قالك لحقاش باش تبقى تشد الجمهور. الجمهور اللي حبو شي واحد راه حبو صافي، يعني ما كنتيقش فيه داكشي كاع. يمكن نجي انا فيديو عادي غادي يولي، فهمتيني؟ حيت هداك بالقبول، الا قبلوك الناس وباين قلبك بيض وحبوك صافي، هداك الشي هو كلشي، راه يدخلوا عليك بلا ما تحس، واخا تعيا ما تزوق، تعيا ما تصاوب، تعيا الا ما مقبولش ما مقبولش وصافي. تمشي تشري PC، تشري العالم كدا كدا كدا، اجي الاخر بوالو غير بالتليفون غيطلع تا تبقى لتحت، شتي؟ حيت الاخر قلبو بيض تا قلبك كحل، فهمتيني؟ كلشي على القبول وعلى القلب يكون بيض وصافي. الدراري ما تكحلوش قلبكم في هاد البلاد، اي عارف الضغوطات كدا، بنادم عنده بزاف د المشاكل، ولكن ما تكحلش قلبك، قلبك خليه بيض واخا يطرى اللي يطرى. اقسم بالله العظيم غتجي هذيك اللحظه غيفاجئها عليك الله، غيفرج عليك الله وغادي تولي مزيان. علاش؟ حيت هذيك المده كامله اللي صبرتيه وبقيتي بقلبك بيض غيجازيك عليها الله. لكن الا والو ما صبرتيش، اي حاجه دغيا كتولي قلبك كحل، دغيا كتحقد على بنادم، دغيا كدا، راه ما غدير والو. ما تكحلوش قلبكم وعيشوا الدراري، كلشي غيفوت. ويلا تهلاو، ايوا حتى المره الجايه نشوفو بوزو شي لوح شي track زوين ولا ما يلوحش. كنتمناو يلوح في هاد اليومين، ايوا الا ما لحش ترياني الدراري. المهم الدراري تهلاو حتى المره اخرى ان شاء الله.